بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله ما شاء الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. ما شاء الله جميل. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. ما شاء الله أحسنتم يا أستاذ. أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة. ما شاء الله. الله الله اللهم اجعلنا من الراشدين. والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. ما شاء الله طيب. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. ما شاء الله تكبير. الله أكبر تكبير. ما شاء الله أحسنتم يا أستاذ بارك الله فيك. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل
الله. وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. الله ما شاء الله طيبين. وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة. الله وفقنا الله. فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله. الله الله ما شاء الله. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله. ما شاء الله جميل ما شاء الله. واتقوا الله لعلكم تفلحون. وفقنا الله. اللهم اجعلنا من المتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. الله ما شاء الله. بارك الله فيك علما وعملا وفنا يا أستاذ. لقد خلقنا الإنسان في كبد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. الله ما شاء الله. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ما شاء الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. الله ما شاء الله ما شاء الله. محمود
فلقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة ما شاء الله حلاوة. فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما. الله ما شاء الله. فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما. الله ما شاء الله. تكبير تكبير ما شاء الله. كأنك تفسر آيات الله يا أستاذ بمقامات ما شاء الله. بارك الله. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. الله ما شاء الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. الله الله الله. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصدة. صدق الله العظيم.